بابا راح نطب للاسواق. وانا شايل بس هاي ال 25، وانا هاي الجنسية بابا ابو التامينات. هاي 25. باكر اروح بيها كروه وانتم حدكم 10,000 مسواكم للبيت. اس تس يمي اصلا ما خيات تعبر ال 10,000 وربع، دمشي فوت. رحت من الاس تس وما طمنينا بخير. يلا اس تس قبل السلام طن اكبر علاقة. هسه شنو اسلم اس تس شنو الموضوع؟ حاج هاي علاقة. اس تس اكبر علاقة ايش تسوين بيها بابا؟ لا تنسين 10,000 روحي. ما عليك خليها علي. اس تس اموت على الطاقة. بابا اس وتس وخبصتينا قلت لك 10,000 طاقة مال زلم مال حديد، شو تسوين بيها؟ بابا وجدت الامتحانات لازم العقل يتحرك، يلا حروح. وجبت على خالد بيش هاي؟ حبيبي مو هواي 58,000.